ما ردت احكيها، بس صدق يعني كنت ابكي من اشوف النشيد الوطني يعني بالتلفزيون. وانت ماكو. والله يعني الصدق هيجي مثل الطفل. ليش؟ لا اراديا يبكي. هيجي، بس المهم من اقول لك اكو لواعيب هسه دي يجون من برا مو حبا للبلد. يمكن شغله كبيرة دا احكي هسه، بس مو كل واحد عنده الحنيه. هذا الصح. الحنيه خلينا نقول. ايه. مو كل واحد عنده الغيرة. لا، مو كل واحد. مو كل واحد. وبكم بلد اني مفتر رايح، يعني اكثر من 20 بلد رايح له. مو ما راح احكي لك لان اني عراقي، بس ما تشوف مثل العراقيين.